لا. وبيدبروا انت واش دخلك يرحم بابك فهمي. كيفاش؟ واش دخلك؟ انا نهضر مع اختك ما دخلك انت. ايه اسمع. ما دخلك. يا اخي نهضر معاه، لا نهضر معاه صافي. لا حيدي. نهضر معاه، لا نهضر معاه. ما دخلك انت. تي جيتي لهنايا ما دخلك. خلاص يا يا اخي تفرجي وقعدي، عيب عليك. ايه تفرجيش فيا. إيه بصح هي ما هدرتش معاها انا ابراهيم، انا هدرت مع اختها قلت لها ما تدخليش روحك، هذا ما كان. انا عندي ماني نهضر معاها، هي ما در... ونيسة ما تدخليش. يمسح اختي. ساعة تهضر معايا يمسح اختي. تعاود تولي شوف دوكا نروح ما نوليش انا نهضر معاك. اسمعي انت avocat تاعها. حبيت نفهمك، انت avocat ديالها. Non jamais ولا غير jamais. دوك انت وكان ضربني انا نحط يدي نحط عينيا ونروح.